بعرف انه يلي دفشك على الشغلة عديم الشرف كاشف اوغلو، لانه هو اكبر عدو لابوك. لما كان امثال ابوك بالوظيفة استغلوه امثال كاشف اوغلو، وهلا حابين يستغلوك كمان. بس أنا أبي مات. لكان أنا هلأ صرت أبوك، وأنت صرت بمجموعتي. هذا شرف كتير كبير لإلي. معلم، أنت ما عم تمزح معي أكيد ما؟ فرمان، أنا ما بريد لأي مواطن إنه يدخل بشغل كله وسخ، فما بالك ابنه لكارا؟ بصراحة كانوا يهينوني على طول وما حدا اطلع بوشي. هديك المرحلة خلصت. في مجال تسمح لي معلم إني أوص كاشف أوغلو بنص راسه؟ إذا لقيناه أوصه. الشغلة واقفة على تليفوني أنا، بقول له الأمور تمام، ولوين بتحب جيب لك المصاري؟ اتصل. قول ابني. معلم الشغلة خلصت، لوين بدك جيب لك المصاري؟ اوف بهالسرعة، ابن ابوك برافو عليك. روح على المحل وانا بجي لعندك. اي ماشي معلم. مين حبيبي عبد الحي؟ والله انبسطت بشوفتك. عبد الحي قلي لوين عم تروح كل شوي وبتهط؟ لما حكيتوا معي اجيت دغري. شو عملت بهديك الشغلة؟ شو قوصت براسه للشوفير؟ ايه قوصت. وين دفنته؟ بالبحر. ما بصير هالشغل، تطلع جثته بشي محل. يلا ميماتي، شو قاعدين عم تتوتوتوا سوا؟ الزلمة هلا رح يجي. ماشي معلم. يلا. شبك على شو عم تطلع؟ الضوء معلم، كأنه في حدا جوا. لا تستنوا على الفاضي، ما راح يجي. غليت شاي أكرك عجم. هذا هو ابني. خليك هون. مين هاد؟ كارا.